فكر في غيرك، فكر في غيرك. وأنت جالس في ركن الصالون وشخص آخر في الشارع يزفه الريح ورعب الرعد وقطاع الطرق. فكر في غيرك وأنت تقلب الإذاعة وشخص آخر يمسخ الشمعة التي تبكي وينال الظلمة. فكر بغيرك وأنت بين أناملك هاتف تغازل العاشقة وشخص آخر في بيته الخشبي يشتهي لحظتك. فكر في غيرك وأنت في حيك تتكئ على ركن الدرب وشخص آخر وراء القضبان يدخن سيجارة ويطفئ الندم. فكر في غيرك وأنت شبعان من شربة أمك وخبز الفرن وشخص آخر أمعاؤه تصيح النجدة وعيناه اختفت بالطاعون. فكر بغيرك وأنت في حضن زوجتك تعانق الحب وشخص آخر مأواه الزانية وكأس يشفي الشهوة. فكر في غيرك وأنت في وطنك سالما وحر وشخص آخر في حدود الوطن كطائر مسجون وابنته تحمل راية الوطن وتردد موطني موطني. فكر في غيرك وأنت قرب مائدة إفطار تأكل زيتون وحليب وعصير وتتمتع وشخص آخر يفطر بتمر وماء بئر. فكر في غيرك وأنت في الأرض تدور مثل الهواء تتنفس الفصول وشخص آخر تحت التراب يشتاق ليعود إلى الدوامة. فكر بغيرك وأنت بنعل وثوب كلاسيكي ومعطف صوف وشخص آخر بلحم عاري وأرجل تستغيث والأصابع تنادي دفيني دفيني بإنسانيتك. فكر بغيرك وأنت حامل أوراق التمدرس وشخص آخر في هامش القرية يرعى الغنم ويكتب بعصاه منسي أنا. فكر بغيرك وأنت معافي البدن وشخص آخر في المستشفى ورم السرطان يحفر في عروقه. فكر في غيرك وقل الحمد لله على نعمة البصر والسمع